ها هو المحل، ها هو. قايله في هذا الصف. دابا في الكترو بانس كاين شي بروموسيون في الكترو بانس اليوم. حنا معنا الاستاذ فنان. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. سي غفور. الاستاذ فنان بخير؟ واش مبروكين؟ الله يبارك فيك. كاين الاخوه اللي تيعرفوا فنان وكاين الاخوه اللي ما تعرفوش فنان. مرحبا. شكون هو فنان؟ الاسم ديالي محمد فنان، وانا هو الريبريزونطون ديال لا مارك شاومي في مراكش ريجيون. واليوم راه عندنا لكم واحد البروموسيون ان شاء الله. مرحبا بالزبناء ديالنا كاملين. قبل ما تقولنا البروموسيون اخويا فنان على شاومي، شكون هي شركه شاومي؟ شكون هي شركه شاومي؟ بالنسبه للشركه ديال شاومي هي شركه عالميه تكلاصات في 2017 من بين لي بيج فور ديال العالم مع مع الايفون ومع الهواوي ومع سامسونج. وحاليا في 2020 هي الشركه، واحد المعلومه غادي غتبان لك شويه بيزار السي غفور، هي الشركه الاكثر نموا في العالم، حيث انها زادت بنسبه 78% بالمقارنه مع العام الفايت، في حين ان الايفون وسامسونج ما وصلوش تقريبا 2.7 2.8 ديال المبيعات بالمقارنه مع السنه الماضيه. ما عندي ما نقول اخويا فنان. وبالنسبه لافونتاج اللي كاين عند الشركه ديال شاومي، علاش الناس بغاوها وعلاش ولا عليها اقبال كبير، هو ما يسمى بلو رابور كاليتي بري. اشنو هو لو رابور كاليتي بري؟ هو ان اي تليفون خديتيه باي ثمن، سواء ب 1000 درهم سواء ب 2000 سواء ب 3000 سواء ب 5000، تيكون بارابور لي كونكورون بارابور المنافسين في لي مارك الاخرين تيكون ناقص ثمن وزيد في لا كونفيغوراسيون. فهمتيني ولا ما فهمتنيش؟ فهمتك اخويا فنان. هي لي جازيك. عندنا واحد الموديل اللي هو كيتعتبر لونطري دغام، اللي هو لو بتي بان شوكولا تاع شاومي. هذا سميتو ريدمي 9 ا. هذا ريدمي 9 ا يلاه خرج غير هذا الشهر هذا. المواصفات اللي فيه، هو تليفون زوين بزاف كيفاش تشوف معايا او نيفو ديزاين. فيه 6.53 بوس، يعني بالنسبه للناس اللي كيتفرجوا في لاشين يوتيوب ولا كيبغيو يلعبوا دي جو فلافيشور كبيره بزاف. لافونتاج الثاني هو لا باتري، كيف كتعرف ان اغلبيه الناس يقلبوا على لا باتري. هذا فيه 5000 ملي امبير، 5000 بلوتو 5020 ملي امبير، يعني غيدوز لك لا جورني كامل. فيه 2 جيجا في لا رام و32 جيجا في ستوكاج. باينه السي ضافور ياك؟ ولو بري اخويا فنان ابتداء من 1000 درهم. بطاطا. يعني ماشي بطاطا. ملي كنقول لك انايا غابو كاليتي بخي، الكليان راه خاصنا نحترموا الكليان، حيت الكليان راه ماشي شي واحد تيكون ذكي وتيكون عارف. ملي كتقول لي الثمن تيعرف انه 32 جيجا 32 جيجا 2 جيجا في لا رام، ابارتير 2 جيجا ستوكاج، 2 جيجا في لا رام، 5000 ملي امبير في لا باتري، 6 بوس 6.53 بوس، ابتداء من 1000 درهم. ومعك واحد الكادو دابا نقول لك في مفاجاه. هذه نخليها مفاجاه. بالنسبه للسيري اللي فوق منه هو النفسي. النفسي حتى هو كان عليه طلب كبير بزاف ومفقود في السوق لان المبيعات كثيره بزاف. خرجت فيه الشركه جوج ديال لي ريفيرونس، خرجت فيه جوج 32 بحال الكونفيغوراسيون ديال نافا، ولكن باش زايده سي غافور. باش زايده لومبرانت، هذه الاولى لومبرانت عنده في الظهر. ثانيا زيد انه رباعي الكاميرا، فيه 3 كابتور، يعني الكاميرا ديالو بارابور نافا غادي يكون زايد تقريبا نفس الثمن، ما زيدش بزاف. هذا كندوي على ابتداء من 1000 درهم، هذا ابتداء من 1150 درهم. مخرج الفيرسيون ديالو هو نيت، الفيرسيون ديالو ديال 64. ها هي سيدي الغافور 364 هو نيت نفسي ياك. فيه 364 وهذا فيه جوج 32. الناس اللي ما عندهمش مثلا اللعبه يزيد شويه مثلا بغى ياخذ حسن، كيزيد 100 ولا 200 وكياخذ مزيان. تليفون حسن ياك مزيان. مزيان. وديما معاهم المفاجاه، ديما معنا المفاجاه. وشاومي اللي شرا شاومي ما خسرش. لافونتاج الثالث هو النوت 8. النوت 8 كيف كنعرفوا انه سيري يعني قريب انه يسالي وعليه طلب بزاف ولا مفقود. فيه 4 جيجا في رام، 64 جيجا في ستوكاج، وفيه بروسيسور سناب دراغون. والمشكله سي ضعف اللي ما تعرفوش الناس هو ان شاومي علاش خدمات مزيان، لان عندنا بروسيسور صحيح. البروسيسور هو اللي كيدير تريتمون ديال لانفورماسيون، هو اللي كيدير معالجه المعلومات. الا كنتي كتلعب مثلا فورتنايت ولا بابجي ولا فري فاير، عليك باش شاومي. تحياتي سيدي. نجي نقول اخويا بالنسبه لواحد الموديل اللي سولوني عليه بزاف ديال الناس انه قليل شويه بزاف، اللي هو النوت 8 برو. هذا هو الوحش. النوت 8 برو هذا هو الوحش ديال لي جو. وراه الاخوان غادي يكونوا متفقين معايا. لافونتاج اللي فيه هو انه رخيص بزاف في الثمن ديالو، والمواصفات اللي فيه خطيره جدا. اشنو هي المواصفات اللي فيه؟ هو فيه بروسيسور 730 جي، هيليو 730 جي، يعني جيمر
730 جي. اشنا هي الجي؟ يعني جيمر، الناس اللي كيلعبوا اللي كيكونوا مدمنين على البابجي ولا الفورتنايت ولا الفري فاير، تياخذوا تليفونات كيبدا كيسخن لهم مع الوقت، كيلعب به ساعه ساعتين كيكون داخل لواحد الروم كيسخن ليه. هذا الناس جربوا، حتى انت غادي تدخل نعمزي وغادي تشوف انه راه ما كيبلوكا، ما كيسخن، ما تيوقف. شاومي طلعت ليا في لي جيمر، طلعت في لي جيمر فيه 628 ثمن خيالي حتى هو، ثمن خيالي جدا. يعني ما كان ابارتيغ دو 2650 بريسك، يعني 2650 بهذه المواصفات راه ما كايناش لا في يعني في لي كونكورون دو ا زد. كاين واحد التليفون اخر اللي هو النوت 9 اس والنوت 9 برو. بزاف ديال الناس ما كيعرفوش اشنو هو الفرق بين النوت 9 اس وبين النوت 9 برو. هما تقريبا نفس لا كونفيغوراسيون، اللهم او نيفو د لا كاميرا. النوت 9 برو فيه 64 ميجا بيكسل، هو فيه هما كلهم فيهم 4 ديال لي كاميرا، ولكن هذا فيه 64 ميجا بيكسل، والنوت 9 اس فيه 48 ميجا بيكسل. ابار هذا الشيء كلهم فيهم بروسيسور سناب دراجون، يعني كوالكوم سناب دراجون، كلهم فيهم 5020 ملي امبير في لا باتري، كلهم فيهم 6 جيجا في لا رام، كلهم فيهم 128 جيجا في ستوكاج. وبالنسبه للمفاجاه اللي قلت لك السي عبد الغفور، هو انه ابتداء من التليفون تاع 1000 درهم حتى التليفون ديال 2800 ولا 2900 درهم فيهم غارانتي عام. هاد لا غارانتي اشنو هو؟ ها هو كتشوف معايا ان الفرق بين كيسولي الناس اشنو هو الفرق بين البرودوي اوفيسيال وبين البرودوي شركه. البرودوي شركه تيكون معروف الاخوان بهاد ستيكرز هادي، ياك هذه كتكون ضامنك اي حاجه عندها علاقه بلا كاليتي. خديتي التليفون بدا كيتبلوكا، بدا كيتبلونطا، خسر فيه شي بوطون شي حاجه دو كاليتي، كيتقاد غراتويتمون. كان شي هرس كتشدو من عندك الشركه وكتقادو لك بالثمن اللي هو معروف في السوق. البرودوي كونتر بونز ما كيتقادش وكيقدر يتبلوكا بوحدو، لان كيف كيعرفوا الاخوان شاومي معروفه بالابل شاينيز، فيها الكلاود، احيانا كتضرب ليها الايمي ديالها كتبلوكا، كتولي كتقلب على شكون اللي بيحل لك الاي كلاود ديالها، يعني المي كلاود ديالها. يعني المفاجاه اللي كاينه عندنا باش نختموا هذا الفيديو باش ما نطولوش على الاخوان، هو انه ابتداء من التليفونات تاع 1000 درهم حتى التليفونات تاع 3000 درهم عندنا واحد الكادو دو لوكس اللي هو دون فالور ديال 300 درهم تقريبا. هو ان باور بانك ديال 10000 ملي امبير. شوف معايا قرب، هذا كادو، هذا كادو ومفاجاه نعم سيدي. بوندون هاد لا سيمين كامله اللي جا خدا عندنا هاتف ان شاء الله غادي ياخذ ديال شاومي مع كادو 10000 ملي امبير وبالصحه والراحه. وهذا الشيء كله فين كتلقاه السي عبد الغفور؟ شاومي وفينا بلاصه الكترو برانس مراكش، مرحبا بكم حدا سينما مبروكه ومن حلويات الاماره. واش راكم مبروكين؟ اللي يجازيك اخويا فنان.